الجمال شايفين الحلاوه، هنعمل الكلام ده النهارده ولاش بالكريمه والكنافه تحفه. هو ده الكلام، هو ده تابعوا الكلام. الفيديو زي ما للاخر. شايفين الجمال، هو ده الكلام. هو ده الكلام، هتقدروا تعملوه في البيت ليكم ولولادكم بكل سهوله. ولاش بالكريمه والكنافه زي ما انتم شايفين كده تحفه. هو ده الكلام مع الشيف محمود. تابعوا الفيديو للاخر عشان تعرفوا طريقه الولاش بالكريمه والكنافه بكل سهوله في البيت، والطعم خيال. محتاجين صينيه 25 في 35 كده بنتهنى سمنه زي ما انتم شايفين، وعندنا 200 جرام من الكنافه بنبدا نوزعهم ونكبسهم. بعد ما كبسناهم بنبدا بقى نضيف السمنه عليهم تاني كده من فوق. بعدين عشان نعمل الكريمه محتاجين 2 كوب من الحليب و3 معالق من النشا بنرفعهم على النار، ولو عندنا كريمه لباني ماشي، ما عندناش مشكله. ما بنحليش الكريمه يا جماعه، بعد الكريمه بتربط معانا على النار بتاخد 10 دقايق بالظبط ل7 دقايق بتربط معانا الكريمه. 3 معالق من النشا و2 كوب من الحليب. بننزل بقى على الكنافه كده، سيبها تبرد 5 دقايق. بعدين ننزل بقى بطبقات الجلاش بتاعتنا وندهن سمنه بين كل طبقه وطبقه. بنحتاج من 6 ل7 طبقات من الجلاش، وبين كل طبقه وطبقه بندهن زي ما انتم شايفين كده سمنه بالفرشه. وبعدين بندخلها التلاجة لمده نص ساعه، وبعدين بندخلها بعد ما نطلعها من التلاجة بنقطعها زي ما انتم شايفين كده. وبعدين بندخلها الفرن على درجه حراره من 170 ل 180 لمده نص ساعه ل 35 دقيقه. وبعدين بقى عندنا السيرب تقيل 2 كوب من السكر وكوب من الماء ونص عصره ليمون لمده ربع ساعه زي ما انتم شايفين كده. بننزل بقى بالسيرب الشربات بتاعنا. هو زي ده ما انتم الكلام. شايفين كده قلاش مع الكنافه بالكريمه حاجه تحفه، حاجه كده ايه من وحي الخيال، حاجه. يلا بينا ندوق، بسم الله. تحفه.